الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. النهارده يوم مهم جدا وحلقه شديده الاهميه، وميزه الحلقه ديت انها حلقه انفراديه، يعني مفيش حوار في هذه المنطقه على مستوى يمكن كل العالم العربي، على مستوى كل الفضائيات العربيه، غير هنا في الناس الحلوه القاهره والناس. عنوان الحلقه مهم جدا جدا، هو الشخير طبعا، بس انا عايز احط عنوان من ناحيتي انا مهم قوي: قيمة الهواء، قيمة الأكسجين. النهارده هنعيش هذا الحوار الممتع مع ضيفي الأعزاء. الحقيقة طبعا بستمتع جدا بزيارته لينا، وأكيد ضيف يعني مميز جدا، العزيز علينا جدا الأستاذ الدكتور هشام إبراهيم. منورنا دكتور هشام، وسعداء بهذه الزيارة سعادة غامرة. شرف ليا يا دكتور أيمن، شرف ليا يعني. والمقدمة الهايلة اللي وفرت عليا كتير قوي. كفاية كده عليا النهارده. دايما بترفع المعنويات. هو انا استلهمت المقدمه من عيان استضفناه الاستاذ عمرو اللي في الحلقه اللي فاتت بالزبط. اللي بدعوا الناس لازم يراجعوا الحلقتين مع بعض لانهم متصلين جدا. والنهارده ضيف برضه هو يعني راجل عزيز علينا جدا واسمه متميز، يعني الاستاذ عمرو خلوصي. يعني انا بدور الاستاذ عمرو خلوصي اهو. منور يا دكتور، منور يا استاذ عمرو. اهلا بيك. الاستاذ عمرو خلوصي هو مدير مالي واداري في شركه في خارج مصر، وسعداء جدا ان انت النهارده. الشرف ليا وانا سعيد جدا ده اللي شرف الله يخليك. الله يخليك. الاول انا هبدا مع الدكتور هشام ان هو يشرح لنا الشخير والهواء ايه. دكتور أيمن، حضرتك خلصت الحلقة الله من أول 3-4 جمل مقدمة الهايلة. ربنا يخليك. لا الحقيقة اللي حضرتك قلت مقدمة هايلة جدا، وقلت كلمة هوا، وقد إيه الهوا مهم، وقد إيه الهواء والأكسجين اللي هو بالنسبة لنا كلمة هواء يعني أكسجين، لما يوصل لكل حتة في الجسم، كل خلية في الجسم، شكل الجسم عامل إزاي. شوف حضرتك ضربت مثل بالمية، أنا هضرب مثل تاني. إن لو حد قاعد في أوضة زحمة، حد قاعد في أتوبيس زحمة، حد طالع في أسانسير زحمة، ال15 دقايق اللي هو بيبقى جوه الزحمة دي، وكمية النفس اللي موجودة جوه بيبقى زيادة شوية. ده أنا بتكلم على الشخص الطبيعي. هتلاقي هذا الشخص. فكرتني بفيلم جميل جدا بحبه اسمه بين السماء والارض. ايوه، لما اتزنقوا كلهم في الاسانسير بالظبط، وبداوا بقى يقول لك الاكسجين مفيش. بالظبط. هو كده بالظبط. هو ده اللي بيحصل لعيان اللي هو عنده مشكله في مناخيره، على طول بين السماء والارض، او مشكله في حلقه، على طول قاعد مفيش اكسجين، على طول قاعد، على طول خلاص بيبقى همدان، كسلان، تركيزه قليل، مش عصبي بالظبط كده، عصبي، مش مركز خالص، كل حته في جسمه بتألمه وبتوجعه. ممكن تلاقيه قاعد على الارض مش قادر يقف، ضغطه بيوطى. الاكسجين قل في كل حته. الاكسجين ده هو ده الحياه بتاعت كل خليه. حضرتك دكتور وعارف الكلام دون. فالحقيقه مهما اتكلمت على اهميه دخول الهواء واهميه ان مجرى التنفس بتاعنا يبقى سالك باللغه الدارجه ما فيهوش مشاكل، هي دي الكي بتاعنا. والحقيقه التخصص بتاع تخصص الشخير دون، احنا هو ده الفوكس بتاعنا. احنا الفوكس بتاعنا هو ان احنا بنكتشف او بنفحص العيان كل ملي فيه من اول الانف لغايه الحنجره، ايه اللي بيسد المجرى ده اللي بيه بيبتدي العيان يشتكي. فعشان كده احنا التخصص بتاعنا ده تخصص دقيق. وللاسف الشكر ربنا اولا واخيرا ثم الحياه، انت وصلت صوتنا لملايين الناس في كل العالم. مش هتكلم الحقيقه على يعني مصر ولا. انا اعتقد في الشخير انه القاهره والناس او الناس الحلوه تحديدا في الشخير ليها دور ريادي اعلامي، ووجودك معانا هو اللي عمل الدور ده الحقيقة. الحمد لله حضرتك وصلت صوتي الحقيقه لكل الناس. والنهارده بنقدر نفحص مجرى التنفس، بنقدر نعرف السده موجوده فين، وونس ان احنا عرفنا وشخصنا خلاص العلاج بقى سهل جدا، سهل جدا. احكي لي بقى يا استاذ عمرو ايه اللي حصل.
هو الحقيقة أنا كان بقالي يمكن 3-4 سنوات بعاني من الشخير أثناء النوم، وفي نفس الوقت بينقطع النفس وأنا نايم. يعني ممكن يصحيني لما النفس ينقطع. وزوجتي يعني هي كانت بتقول لي على مدى علو الصوت بتاع الشخير اثناء النوم، لدرجه ان يعني هي ابتدت ان هي تستعمل سدادات الاذن اثناء النوم كحل كحل لعدم ازعاجها اثناء نومها يعني. فانا كان الموضوع ده كان في بالي ان انا بدور على طريقه اعالج بيها، وان كان كنت مستصعب شويه العمليه الجراحيه، لاني مريت قبل كده بعمليتين جراحيتين في منطقه الانف. والحقيقه كان كل عمليه كانت بتاخد في حدود شهر لشهر ونص من المتابعه، ما بين متابعه عند الدكتور، ما بين اخراج افرازات دم، والدكتور بالشفاط يقعد يشفط. فكانت تجربه مؤلمه يعني. بعد كل عمليه كان احداها كان خاصه بالحاجز الانفي، وواحده تانية كانت خاصه بالغضاريف. حلوا مشكله، ولكن المعاناه اللي كانت بتحصل وطول كانت عملية تقليدية كعملية تقليدية جراحية، وطول فترة المتابعة اللي بعد العملية دهيت ما كانتش بالنسبة لي الحقيقة، لأنها بشتغل في الخارج، ما أقدرش أخد فترة أجازة متابعة طويلة كده. فكنت متابع الموضوع لغاية لما توصلت إن في بالليزر هياخد وقت أقل وكده. فمصادفة الحقيقة مريت على فيلم قصير دعائي للدكتور هشام وحضرتك كمان. فاصريت ان اول لما انزل مصر اني اروح اكشف واشوف ايه الحل يعني. رحت عند دكتور هشام، كشف عليا، والحقيقه كان عندي كمان واحد صديقي عنده مشاكل اكتر مني في موضوع التنفس، فاقنعته ان احنا نروح سوا. فاثناء الكشف نفسه الدكتور هشام قال نعمل منظار ونشوف في ايه، وفرجنا على الشاشه اثناء الكشف ايه اللي حاصل جوه يعني. فالحقيقه المنظار اظهر انه احد العمليات اللي انا عملتها من الاثنين السابقين ما كانش فيه متابعه كويسه بعديها، فحصل مكان الجرح وجرح في الجنب ده والجنب ده، ان الجرحين لزقوا في بعض فعملوا التصاق، خلاص اصبح جزء ثابت يعني. وطبعا الشخير كان شغال لغايه لما رحت. وطبعا الشخير ده يومي يعني. يعني حتى بعد العمليات ما تحسنش الشخير. ما تحسنش الشخير. فلما شفنا او انا يعني شخصيا شفت موضوع الالتصاقات الداخليه والارتخاء اللي في سقف الحلق اللي مسبب الاساسي للشخير وكده. دي الالتصاقات ده صحيح، ده صحيح. دي اللي كان التصاقات الشكل اللي المنظار خدناه من عند الدكتور هشام، هو ده الشكل في اللي نفس كان في نفس القعده. فالحقيقه يعني الموضوع اخذ 5 دقائق ان انا اقتنع انه لازم احل الموضوع ده وكان صديقي عنده مشاكل اكتر من اللي عندي، لانها عامل عمليتين قبل كده، هو ما كانش عامل اي عمليات قبل كده. فخلال 5 دقائق الحقيقه اتخذنا قرار ان احنا نعمل العمليه. والدكتور هشام شاكرا قدر ظروف سفري وكده، فحدد لي ميعاد سريع. قال لي بس يعني احنا في شهر رمضان، خليه الميعاد بتاعك ليله العيد. واتفقنا ان احنا ليله العيد بالفعل رحت هناك. عملت العملية كانت الساعة 10 مساء. الشيء الجميل ان انا مريت بتجربتين قبل كده، فكنت يعني متوقع انه قد يكون نفس الاحساس بعد العملية، ولكن بعد العملية بساعة مجرد بلاستر بس على الانف، وصديقي اللي عامل عملية اكبر مني نفس الشيء، وقمنا ما فيش ألم، ما فيش انزعاج. يعني كان بيبقى انزعاج الخياطة اللي جوه دي أنا مجربها مرتين قبل كده. لدرجة إن إحنا وقفنا قدام غرفة العمليات وخدنا صورنا نفسينا يعني كتذكار، يعني إن هو مربط أنفه وأنا نفس الشيء. ده بعد العملية بساعة. كان في حد جاي علشان يوصلنا، لقينا إن إحنا ما عندناش مشكلة، وصلنا بالفعل. ولكن بالفعل عمرو ساق بعديها صديقي عربيته راح لغاية بيته،
بدون اي مشاكل. كان الدكتور هشام قال لي تجي لي يوم الاربعاء الساعه 4 علشان اشيل لك البلاستر دهوت. فخلال اقل من 36 ساعه رحت فك لي البلاستر دهوت واصبحت بتنفس من انفي بالكامل. الشيء العجيب انه مفيش نزيف، مفيش الافرازات الدمويه، التجلطات الدمويه اللي صادفتها في العمليتين اللي قبل كده. مش حاسس باي ازعاج. كان في مضاد حيوي وكان في مسكن كشيء عادي، ولكن الروتين بتاعي كالكلام كالاكل، يعني الاكل كنت اي نعم بتجنب حاجات خشنه او كده يعني، ولكن كنت باكل لحوم، كنت باكل اي حاجه. الشخير انقطع الحمد لله تماما، مفيش شخير. الشيء كمان العجيب ان انا ما كانش في فتره استشفاء نهائيا. سافرت ثالث يوم البحر، ويوميا الحمد لله كنت بنزل اعوم من 2 ل3 ساعات عوم وغطس، ما فيش اي مشاكل نهائيا. الاكسجين بقى اخباره ايه اللي بتاع؟ الاكسجين طبعا حاسس انه كميه النفس اللي بتخش اصبحت اكبر بكتير عن الاول. طبعا فمي مقفول طول الوقت وانا نايم، ما عنديش اي مشاكل ان انا اضطر اني اتنفس من فمي. انا بقى لي 10 ايام بس عامل العمليه معايا، فما اقدرش اقول لحضرتك اني اصبحت 100%، ولكن انا حاسس اني اصبحت 100%. يعني فرق رهيب. الشيء العجيب في الموضوع ان انا عملت العمليه مرتين قبل كده، عمليات مشابهه. الجهاز اللي هو الكوبليشن اعتقد اسمه، اللي اتعمل بيه العمليه، ده شيء رهيب. ان جهاز يقطع في الانسجه بدون ما يسيب اثار، او بدون ما يسيب الم، او بدون ما يعمل نزيف، او انه يسيب حتى الليزر. كنت عارف انه الليزر هيسيب اثار زي حروق يعني مطرح ما الليزر بيقفل يعني، لكن ده ما اعرفش السر اللي وراءه. لا مظبوط يعني. دي احدى الحالات المهمه. الحقيقه الاستاذ عمرو لما جالي كان عامل، او طبعا الشخير زي ما بنقول دايما اسبابه كتير جدا، مش بس لوز ومش بس سقف حلق، لا ابدا. الاستاذ عمرو ما شاء الله زي ما حضرتك شايفه سمارت، رفيع جدا، فده مش عيان شخير، مش هو ده الكلام اللي كنت لسه هقوله. ده مش عيان شخير يعني خالص. وبعدين ده رياضي ما شاء الله، واخد بال حضرتك ازاي؟ فطبعا فاجئني هو، حتى بيقول لي انا مناخيري مسدوده وبشخر وانا نايم. طب اشوفه بقى، عملنا له منظار، لقيت طبعا، وكان عامل حاجز انفي وعامل اللوز قبل كده، يعني ده لا يمكن، واخد بال حضرتك ازاي؟ فعملت له منظار، لقيت عنده طبعا ادهيجنز والتصاقات زي ما حضرتك زي ما حضرتك شفتها كده، فدي سد مناخيره. شفت الحلق، لقيت فعلا عنده فعلا ترهل في سقف الحلق واللهاه، وعملت له المنظار عملت له التيست اللي هو بنشوف الخنقه موجوده فين، لقيت فعلا الخنقه موجوده. الحقيقه لم يتردد، هو كان واخد قراره ان هو يعمل عمليه. طبعا عملناها ليله العيد عشان يعني رمضان، ولا يستحق ان احنا نفطر حد الحقيقه في رمضان الا اذا كانت حاله ايمرجنسي زي ما بيقولوا. فقال لي لا، انا اعملها ليله العيد، لدرجه ان حتى العيد لما اتغير من يوم ليوم، احنا كنا زي ما بيقولوا كده ايه يعني، هو هيجي لما نعرف العيد امتى. يعني سواء كان 3 أو 4 أو 4 حاجه كده، المهم يعني العيد الاربعاء بالظبط كده. فما شاء الله عملنا له الالتصاقات بالراديو فريكونسي، بالتردد الحراري، زي ما حضرتك عارف ان كل جزء بنشتغل بيه الجهاز بتاعه. الكوبليشن زي ما هو بيقول، هو الحقيقه طبعا فعلا هذا الجهاز يعني الحمد لله التكنولوجيا يعني مش مخليانا زي ما بيقولوا يعني محتاجين حاجه خلاص. الكوبليشن بنشتغل بيه تحت درجه حراره 40 تقريبا درجه حراره الجسم. فهو بيقول انا عملت العمليه ما حسيتش بيها، فعلا احنا بنقطع وبنلحم وبنعمل كل حاجه كأن بالظبط بدون ما بنعمل حاجه خالص. ف يعني فضل ربنا اولا واخيرا ان هو الحمد لله التحسن كويس جدا. دي عمليه الغضاريف الانف، هو الحقيقه دي مش العمليه اللي اتعملت الاستاذ عمرو، دي عمليه غضاريف انف بنعملها بالراديو فريكونسي. يعني عشان نشوف الراديو فريكونسي بالظبط، ده راديو فريكونسي، ودي الغضاريف بنعملها
بالراديو فريكونسي ان هي بتعمل زي ما حضرتك شايف الغضروف بيحصل له ايه؟ بيحصل له شرينكج او انكماش. ما بينموش مره اخرى. الله على سؤالك يا دكتور ايمن. الغضروف اصلا الله على سؤالك يا دكتور ايمن. لا ده سؤال دكتور اقول ايه، دكتور عقر بقى، معلش يعني. ده طبعا سؤال مهم جدا. الغضروف ما ينموش تاني لان احنا بنصلح الحاجز الانفي معاه، وهو زي ما قلت لحضرتك احنا بنصلح السبب الاساسي، والغضروف بينمو سكندري للحاجز الانفي. فاحنا اساسا عندنا بنصلح الحاجز الانفي، ولما الحاجز الانفي بيتصلح وبنعمل استئصال جزئي للغضروف كده ما ينموش تاني ابدا، لان خلاص الهواء اتظبط جوه الانف وعمره ما يرجع مره تاني. انت نورتنا النهارده وسعدتنا، نورتنا عمرو بيه. ميرسي جدا، سعداء جدا بالاستماع ليك، شرف لي، ونتمنى نلتقي كثيرا يعني ان شاء الله يعني. ان شاء الله. طبعا ضيفي الاعزين الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم والاستاذ عمرو الخلوصي، كان في حوار استثنائي عن نقطة مهمة جدا، الشخير، عن الهواء، عن الحاجز الأنفي، عن مواضيع أعتقد أنها موجودة بس في الناس الحلوة. خليكم مع الناس الحلوة.